الماتش اللي كنا ننتظروه الناس الكل. ما نجموش نقولوا معناتها الفرص، كان باش نحكيو في المقياس هذا كنا احنا اقرب للانتصار. اليوم شفنا فرص واضحة لنا احنا، مش معناها وضعيات نتاع تسجيل. الشوط الاولاني بالرغم من الظروف نتاع بداية المباراة وضربه الجزاء وتاخرنا في النتيجه، من ربع ساعة الاولانية جاونا جوج فرص واضحين، واحدة على القائم، الكره الثانية معناها كانت شباك خاليه. كنا نجموا على الاقل في الشوط الاولاني نرجعوا على مستوى النتيجه. الشوط الثاني كيف كيف، ما هبطناش يدينا، كان التوجه نتاعنا هجومي، شفنا وضعيات. ما شفناش في الحقيقة في الشوط الثاني فرص كبيره، لا من الجانب هذا لا من الجانب هذاك، لكن اليوم بالاصرار والعزيمة رجعنا في النتيجه. حاولنا نكونوا اكثر، معناها اكثر ما يمكن طمعنا الحقيقة في الفوز، وعارفين اللي احنا اليوم كنا نستحقوا الفوز على مستوى خاصة امتلاك الكره، على مستوى l'envie، l'engagement، les duels. اليوم الحقيقة سيطرنا في المقابله، هذه حاجات كانت واضحه، باحترامنا الكبير للفريق المنافس. نعرفوا ملعب صعيب، مش بالسهل باش تجي تفك الكره لهنا للنادي الصفاقسي وتحاول انت تفرض الاسلوب نتاع اللعب نتاعك. فرضنا احنا اسلوب اللعب، الايقاع نتاع اللعب احنا اللي فرضناه وخلينا الفريق المنافس يتبع. من بعد بالنسبة لنا احنا كاداء راضين بالنسبة للعطاء اللي كان عند الملاعبيه والمجهودات اللي صارت في طيلة المقابله. بالنسبة للنتيجة نعتبروا روحنا ضيعنا زوج نقاط. coach، بداية موفقة لسنه جديده.